الحمد لله الذي أنعم على العباد بآلائه التي لا تحصى. تبارك اسم ربنا وتقدس فله الأسماء الحسنى. هو ربنا ورب كل شيء، لا نحصي ثناء عليه، هو كما أثنى على نفسه بصفاته العلى. فالحمد لله في الآخرة والأولى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة إخلاص أدخرها ليوم لا ينفع فيه إلا التقوى. وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدًا عبده ورسوله المجتبى. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أعلام الهدى. أما بعد، فاتقوا الله حق التقوى واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى. عباد الله، إن السرور والفرح بنيل المطالب وإدراك المحبوبات والمآرب من صفات النفوس، ومما جبلت عليه القلوب، ومما يسعى إليه الخلق. ولكن الرغائب الدنيوية والمنافع العاجلة متاع زائل وظل متحول ينتهي بعمر الإنسان. قال الله تعالى: وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون. وقال تعالى: فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. وخير الفرح والسرور وأعظم الفوز وأفضل الظفر هو الفرح والسرور بما يكتسبه الإنسان من طاعات الله تعالى والعافية من المعاصي والذنوب. قال الله تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قال المفسرون: قل لهم يا نبي الله فليفرحوا بطاعات الله وبدينه وبالقرآن الذي هو رحمة من الله، فالفرح بذلك هو خير من حطام الدنيا التي يجمعونها وخير من المرغوبات التي يتسابقون للظفر بها. وبعد أداء الحجاج مناسك حجهم وقيامهم بعبادة ربهم وتيسر تنقلهم في المشاعر المقدسة وتوفر حاجاتهم وخدماتهم واستظلالهم بظل الأمن الظليل الممدود الوارف الذي بسطه الله على هذه البلاد، وبعد شروعهم في العودة إلى أوطانهم سالمين غانمين فرحين بمغفرة الله تعالى، بعد ذلك كله فرح المسلمون بتيسر الحج وسهولته وتمامه على خير وعافية، وفرحوا باستتباب الأمن الذي جعله الله من شروط الحج وتهيئة الأسباب التي تساعد الحاج على أداء مناسكه بطمأنينة وراحة وسعادة. ووجه فرح المسلمين بنجاح الحج أن من أدى فريضة الحج فرح بمعونة الله تعالى له وفرح بما نال من خيري الدنيا والآخرة وأدى زكاة عمره، ومن سلم له حجه فقد سلم له عمره. ومن خواص الحج أنه يضعف تسلط الشيطان على المسلم ويمحو الذنوب. عن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
الإسلام يهدم ما كان قبله، والحج يهدم ما كان قبله. رواه مسلم. ومن أدى الحج نافلة جبر ما نقص من الفريضة وزاد عليها، ووعد بأعظم الثواب. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة، ومن حج لله فلم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه. رواه البخاري ومسلم. وأما فرح المسلمين وأما فرح سائر المسلمين بنجاح الحج فلما يناله وأما فرح سائر المسلمين بنجاح الحج فلما ينالهم من دعاء إخوانهم الحجاج، فإن دعاءهم الخاص لمن يسمونهم أو دعاؤهم العام للمسلمين مستجاب. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحجاج والعمار وفد الله، إن دعوه أجابهم وإن استغفروه غفر لهم. رواه النسائي وابن خزيمة وابن حبان في صحيحيهما. وفرح سائر المسلمين أيضا باستمرار الحج وتتابعه، لأن استمرار الحج وتتابعه كل عام أمان وضمان لأهل الأرض من عذاب الهلاك والاستئصال، وانتظام لمصالح الناس ومنافعهم ومعايشهم. علم ذلك من علمه وجهله من جهله. قال الله تعالى: جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. وما يصيب الناس من الكوارث ببعض ذنوبهم وما يصيب الناس من الكوارث هو ببعض ذنوبهم، كما قال تبارك وتعالى: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وما يدفع الله أعظم بضجيج الدعوات بتفنن الحاجات المسؤولة من رب الأرض والسماوات، وبكثرة القرابين في الحج التي يرضى الله بها عن العابدين، وبتنوع الطاعات من الصالحين. وما تزال الأرض بخير ما دام الحج قائما. قال عطاء بن أبي رباح: لو تركوه عاما واحدا لم ينظروا. ومعنى ذلك أن الله يعاجل أهل الأرض بالعقوبة. ومعنى جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس، جعل الله هذا البيت الحرام سببا في صلاح أمور الناس الدينية والدنيوية، وخيرا لهم في معاشهم ومعادهم، لما يتم لهم من حجهم وعمرتهم وتجاراتهم وأنواع منافعهم ومصالحهم. وكما قال تعالى: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. مباركا كثير الخير والفضل لما ينال قاصده بالحج والعمرة من عظيم الثواب، وهدى للعالمين لأنه قبلتهم، وهو متضمن دلائل وآيات يهتدي بها العاقل إلى الدين الحق الذي بني البيت لأجله. فما أحسن أثر المسلمين على غير المسلمين، وما أقبح أثر غير المسلمين على المسلمين. وأما من جاء لشر وإفساد لا يريد الحج فإن الله يرده خائبا حسيرا مكبوتا حقيرا، ويسلط عليه ما شاء حفظا لبيته وحجاجه من شر المفسدين. قال الله تعالى: ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. يا من وفقه الله للحج، استقبل حياتك بخير الأعمال، فقد محى الله عنك الأوزار إن أصبت السنة في حجك. ولا تفسد حجك بالمبطلات، فقد كان السلف الصالح يحافظون على حجهم من كل ما يفسده ويحبطه.
أكثر مما يحافظون على أنفسهم وأموالهم. ويا من لم يقدر له الحج في عام فقد نلت خيرا كثيرا في أشهر الحج بما قمت به من الطاعات. فأتبع الحسنة الحسنات ولا تبطل أعمالك بالسيئات، وأمامك الفسحة في الأجل فازدد فيه من صالح العمل، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. فالحمد لله ظاهرا وباطنا على نعمه التي أسبغ علينا نحن المسلمين. والحمد لله الذي جعل ولاة أمرنا أمناء على المشاعر المقدسة وعلى مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم، يعدون أنفسهم ويعدون الرجال والمال لرعاية هذه المقدسات وخدمتها وتهيئتها للحجاج والمعتمرين، حتى صارت أحاديث تلذها الأسماع في المجالس والآفاق. وسيجدون هذه الحسنات في صحائف الأعمال يوم يجزي الله العاملين على حسن عملهم، فجزاهم الله أحسن الجزاء. وجب علينا شكر الله جميعا بالتمسك بطاعته والبعد عن معصيته، ليحفظ الله لنا نعمه ويدفع عنا. أيها المسلمون إنكم تشاهدون وتسمعون ما نزل بالمسلمين من معضلات، وما نزل بهم من الكربات، وما لديهم من قضايا حيرت العقول في كثير من البلدان، وسبب ذلك هو التقصير في الدين. قال الله تعالى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا لم يحل المسلمون مشاكلهم فلن يكون لهم من أعدائهم خير. وأعظم شيء نوصي به أنفسنا والمسلمين العناية بتوحيد الله تعالى، بإخلاص العبادة لله، فلا يشرك مع الله أحد في الدعاء والاستغاثة والذبح والنذر وطلب الحاجات ودفع الكربات، فإن التوحيد لله تبارك وتعالى هو أصل الدين. وإذا كان المسلم على أساس من التوحيد فإن الحسنة له تضاعف، وإن السيئة يعفو الله تبارك وتعالى بفضله ومنه وكرمه. ثم العناية بالصلاة بالطمأنينة فيها وإقامتها على وفق صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم ما استطعنا، فالصلاة لها شأن عظيم في صلاح الأحوال وفي الأمور كلها. فمن صلحت صلاته صلحت أعماله صلحت له دنياه وأخراه. ثم العناية بأخوة الإسلام بالتعاون والتناصر والتراحم والتعاطف، والأخوة بأخوة الإسلام فليس أخطر على قضايا المسلمين من الفرقة والاختلاف. قال الله تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم ما فيه من الآيات والذكر الحكيم، ونفعنا بهدي سيد المرسلين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فاتقوا الله أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى وأطيعوه تنالوا رضاه وتدخلوا جنته وتنجوا من عذابه، وذلك الفوز العظيم. أيها المسلمون، إن البدع فرقت بين المسلمين
وإنه لا يجمع القلوب إلا الحق، والحق واحد لا يتعدد. وأما الأهواء فإنها متشعبة وإنها متفرقة، وإن سبل الغي لا حصر لها ولا عداد لها. وأخبر النبي عليه الصلاة والسلام أن هذه الأمة ستفترق، ولكن الفرقة الناجية هي التي تمسكت بما كان عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: افترقت اليهود على 71 فرقة، وافترقت النصارى على 72 فرقة، وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. قلنا: من هي يا رسول الله؟ قال: من كان على مثل ما أنا عليه وأصحابي. وإن الجهل داء عظيم. إن المسلمين إذا غزاهم الجهل وأهملوا تعلم أمور دينهم دخلت عليهم الدواخل، ودخلت عليهم البدع في كل عمل يعملونه. وإن الجهل يغير معاني الإسلام، حتى إن الجهل بتوحيد الله تبارك وتعالى غير التوحيد، فجعل التوحيد وأهله مكروها ومبغوضا لبعض الناس لأنه جهله، وجعل الشرك والتوسل جعل الشرك بالله تبارك وتعالى وطلب الحاجات من الصالحين وطلبها من أهل القبور، جعل ذلك من دين الله عز وجل، فأحبوا من أبغض الله تبارك وتعالى وكرهوا من أحب الله. وإن أولياء الله تبارك وتعالى لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، وإنهم مقربون إلى الله عز وجل، ولكنهم لا يعبدون مع الله تبارك وتعالى. إنهم يقتدى بهم في أفعالهم، وإنهم يسار على سيرتهم وطريقتهم. قال الله تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. ولم يقل الله تبارك وتعالى: قل إن كنتم تحبون الله فأحبوني، مع أن محبة الرسول صلى الله عليه وسلم من أوجب الواجبات، ولكن المحبة لا تكون محبة إلا بالاتباع. فكونوا يا عباد الله من المتبعين لرسولكم صلى الله عليه وسلم، المحبين له، المحبين لأولياء الله، المقتدين بأفعالهم، ولا يشرك أحد بالله شيئا. والنبي عليه الصلاة والسلام أخبر بأنه لا تزال طائفة من أمته على الحق. قال عليه الصلاة والسلام: لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى يأتي أمر الله تبارك وتعالى. فمن تمسك بالحق نصره الله تبارك وتعالى، ومن عادى دين الله خذله الله عز وجل. فكونوا عباد الله من أنصار دين الله في أنفسكم وأهليكم ومجتمعكم، وادعوا إلى الله عز وجل بالحكمة والموعظة الحسنة. إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وقال تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وصلوا وسلموا على سيد الأولين والآخرين وإمام المرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وسلم تسليما كثيرا. اللهم وارض عن الصحابة أجمعين، وعن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وارض عنا معهم بمنك وكرمك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم فقهنا والمسلمين، اللهم فقهنا وذرياتنا والمسلمين في دينك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من المتمسكين بشريعة نبيك، اللهم اجعلنا من المتمسكين بسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح اللهم ولاة أمورنا.
اللهم وفق ولي أمرنا إمامنا لما تحب وترضى خادم الحرمين الشريفين، اللهم وفقه لهداك واجعل عمله في رضاك يا رب العالمين، وانصر به دينك، اللهم أصلح بطانته، اللهم أعنه على أمور الدنيا والدين يا رب العالمين. اللهم وفق نائبيه لما تحب وترضى، اللهم وفقهما لهداك واجعل عمله في رضاك يا رب العالمين. اللهم ارزقهم جميعا الصحة والعافية يا رب العالمين، وأعنهم على ما فيه الخير للإسلام والمسلمين. اللهم اجعل ولاة أمور المسلمين عملهم خيرا لشعوبهم وأوطانهم، اللهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر دينك وعبادك، اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا رب العالمين. اللهم أبطل مكر أعداء الإسلام، اللهم أبطل مكر أعداء الإسلام، اللهم أبطل خطط أعداء الإسلام التي يكيدون بها الإسلام يا رب العالمين، واجعل يا رب العالمين الخسارة والدبار عليهم إنك على كل شيء قدير. اللهم هيئ لنا من أمرنا رشدا، اللهم اكفنا شر المعتدين، اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفنا شر كل ذي شر يا رب العالمين إنك على كل شيء قدير. اللهم أعذنا من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، اللهم أعذنا من شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم احفظنا واحفظ ذرياتنا من إبليس وذريته وجنوده وشياطينه يا رب العالمين. اللهم احفظ المسلمين يا رب العالمين إبليس وذريته وشياطينه إنك على كل شيء قدير. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا يا رب العالمين، لا تمنع عنا بذنوبنا فضلك. اللهم يا أرحم الراحمين، اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم يا رب العالمين نسألك أن تتولى أمر كل مسلم ومسلمة يا رب العالمين. اللهم ارفع عن المضطهدين المسلمين يا رب العالمين، وارفع عن المظلومين المسلمين يا رب العالمين الذين اضطهدوا يا رب العالمين بغير حق من أعدائك وأعدائهم بغير حق إنك على كل شيء قدير. اللهم يا رب العالمين فك أسر بيت المقدس، اللهم احفظ بيت المقدس يا رب العالمين من عبث العابثين. اللهم هيئه لعبادتك، اللهم هيئه لعبادتك يا رب العالمين إلى يوم الدين إنك على كل شيء قدير. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. استووا اعتدلوا، استووا اعتدلوا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 التحيات لله والصلوات والطيبات السلام. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.